انا وياك نحج ان شاء الله. ان شاء الله نحج انا وياك. ان شاء الله. تكتب لنا ان شاء الله. ان شاء الله. الله يبارك فيك. بس هذا دراهم ما عندي. دراهم ما عندكم. ايه ما عندنا. الله يبارك، الله يبارك.